أنا بالعالم كله. عفارم عليك. شو انت؟ ولك اي شايف شايف سودة مثل كحل الليل. يا عم شوي، سودة كثير، ما نجربوع شوينا. شو هذا؟ بنزين، غاز، مازوت، كاز، زفت. لك ما يكون باترول هذا؟ هات ايدك حبيبي. حسب سياسة البلد، بعض الدول إذا الواحد بيلاقي بأرضه بترول بيصير مليونير، وبعض الدول عدم المؤاخذة يعني بتروح على. لك شو بدنا ببعض الدول؟ عم نسألك نحن، نحن أم التنافس من اللي بتروح على واللي ما بتروح على. والله عنا الحكومة بتحط ايدها ورجلها على الموضوع. أه؟ شو رأيك نطلع على تخريمة الفوقة؟ ديبة ديبة. شو؟ بتسكري الباب ومين ما سأل عني أنا مالي هون، فهمانة؟ هدول جملة عين إياه. لك وطي صوتك والحشا ما تدرى فيها الحكومة لتشلحنا يا.